السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ عبد الرحيم دحموش، أستاذ مادة المعلوميات، أستاذ مغربي حاصل على عدة شواهد وإجازة في المعلوميات. مرحبا بكم في الدورة ديال CompTIA A+ المبتدئين. صممت الدورة هذه خصيصا الناس اللي باغي تبدا الطريق ديالها في مجال تكنولوجيا المعلومات او l'information technology، ويفهم اساسيات الحاسوب وال hardware بطريقة واضحة وتدريجيه ان شاء الله. من خلال هذه الدورة هذه غادي تتعلم وتستافد وتعلم كيفاش تفهم المكونات ديال الحاسوب والوظيفة ديال كل قطعه، وتعرف على اساس ال hardware والانظمه، وتفهم الطريقة باش كتخدم، وتشخص مجموعة من المشاكل التقنيه، وتبني اساس قوي اللي يساعدك تكمل الطريق ديالك في مجال تكنولوجيات المعلومات. غادي نشوفوا فيه ال CPU، غادي نشوفوا فيه ال RAM، غادي نشوفوا فيه storage، غادي فيه les motherboards، غنشوفوا ال power supply، غادي نشوفوا ال Windows، غادي نشوفوا Linux وال IOS، وغادي نديرو troubleshooting. هاد الدورة منظمة بشكل تدريجي، وغادي ندوزو فيها أهم الأساسيات، بداية من مكونات الحاسوب ال hardware، مرورا على وحدات التخزين والذاكرة والمعالجة كيف ما قلنا، والتبريد، ووصولا إلى أنظمة التشغيل والصيانة وتشخيص المشاكل الأساسية. دابا غادي نشوفوا شكون اللي موجه ليه هاد الدورة هذه. هاد الدورة هذه موجهة خصيصا كيف ما قلنا المبتدئين والناس اللي باغا تكمل وتدخل في مجال او العالم تكنولوجيا المعلومات، مثلا تولي help desk او لا technical support، او لا يدخل مجال الشبكات، او لا مجال الامن السيبراني، او لا ال clouding، وحتى الذكاء الاصطناعي. وكذلك مش موجده لشخص باغي يقوي الاساس ديالو في مجال الحاسوب وال hardware بدون الحاجة لواحد الخبرة اللي هي كبيرة او واحد الخبرة اللي كتكون مسبقه. دابا غادي نشوفوا الاخر ديال هذا الفيديو هذا اللي غادي نشوفوا فيه. الا كنتي، واللي غادي نرحب بك الا كنتي مستعد باش تبدا الرحلة ديالك في المجال ديال تكنولوجيات المعلومات l'information technology، وتبني اساس قوي في مجال الحواسيب وال hardware والصيانه، فمرحبا بك فالدوره هذه، فهي خصيصه لك اللي كان نعاونك انك تكون موجد باش دوز شهادات CompTIA A+. ونتمنى نشوفك داخل الدورة ان شاء الله، وبالتوفيق.